راسين على كلامهم، وهبدا من مداخله صديقي دكتور احمد يعني. اللائحه بالتاكيد في ايجابيات، بس لما بنيجي نقيم الايجابيات، هل حدث تغيير جوهري ملموس في عمليه انتخاب البابا ولا لا؟ لا، بالتاكيد مش في اقل من طموح الناس، واقل حتى من المشاريع اللي كانت متقدمه من ايام البابا شنودة من العلمانيين، مجموعه العلمانيين. يمكن مش عارف انا حضرت انت الجزء ده ولا لا. فكره اللائحه وسعت كبرت عدد الناخبين كرقم، بس كتمثيل لكل المواطنين المصريين المسيحيين لا، في الارثوذكسيين طبعا لا، ما زال غير معبر. اللائحه كمان شالت الحاجات اللي فيها تمييز على اساس، لان كانت اللائحه القديمه انا بس هقول لك بس نقط يعني لائحه 57 على سبيل مين اللي هم ليهم حق الانتخاب، عشان تعرف بس يعني. وعلى فكره هي حتى الان ما زالت 57 هي المطبقه، يعني مش اعضاء المجلس المطار والاساقفه ورؤساء الاديره ووكلائهم وامنائهم واعضاء المجلس الروحي بالقاهره ووكلاء المقتنيات والشريعه والبنادق، ده كله جاهزين. 24 كاهن من كانت القاهره و7 من الاسكندريه. بعدين دخلنا في الوزراء لأقباط الحاليين والصفقيين واعضاء مجلس الامه والحاليين والصفقيين والمجلس الملي والحاليين والصفقيين. بعدين نخش بقى، انا عاوز اديك نمط من الانماط على اللي بيتكلموا على اتكلم على ناس عندهم دخل معين. هو للاسف 36 مش موجود. هي بتتكلم على مستوى دخل معين وضرائب معينه للمواطنين بيدفعوها. طبعا يعني ده اتشال جزئيا، لكن تخيل مثلا يقول لك لا يقل راتبه عن مثلا 48 جنيه في السنه، حاجه بالمنطق ده، او لا تقل اجمالي الضرائب اللي بيدفعها في السنه عن 400 جنيه. فطبعا في تمييز على المستوى الطبقي، في تمييز كان مسموح للصحفيين العاملين في الصحف القوميه ان هم يصوتوا، مش معنى الصحفيين مش المهندسين مش الاطباء، ففي تمييز مهني هنا. زي ما قلت مش مراعي، مفيش مراعاه للبعد النوع الاجتماعي. فده كله اتشال، ولكن اثاره ما زالت باقيه. يعني ايه المعنى ان راجل الدين هو يختار عدد الممثلين لكل كنيسه او لكل اطاقيه؟ يعني بالتاكيد هيجيبهم من المولين او من المتفقين مع فكره. فيعني انت هنا في سلطه لرجل الدين على اختيار الناس. من هنا اوصل للقرعه الهيكليه. القرعه اول مره اتطبقت كانت سنه 777، يعني في ما يقرب من 700 سنه ما اتطبقتش فيها القرعه. ما اتطبقتش اكثر من 3 مرات ورا بعض، يعني متنطوره، واتطبقت في حالات كان فيها احتقان شديد واختلاف ومش عارفين يفصلوا ما بين المرشحين. ليه انا في الانبا بفنوتيوس اسقف السمانوط الحالي عمل كتاب كده اثناء حياه البابا سماه حتميه النهوض بالعمل الكنسي. قال ان القرعه دي لعبه حظ، وان ملهاش اي اساس من الاسس الدينيه المسيحيه وملهاش وجود. اسقف هو عضو في المجمع المقدس، ما زال عضو في المجمع المقدس، وقال الكلام ده اثناء البابا السابق واثناء البابا الحالي. قرع كده. وكتابه موجود يعني، وموجود حتى PDF على النت اللي عاوزه. الانبا غرغوريوس اسقف الدراسات اللاهوتيه اثناء البابا شنودة قال دي بدعه يهوديه ملهاش وجود في المسيحيه. طبعا في تفسير ديني لده، وانا مش عاوز اخش في جدل ده ومناقشه التفسير الديني. ليه بعض الناس شايفه ان القرعه مش ملهاش اصل وجودي كتابي يعني في المسيحيه، وان هي تم استرجاعها او العوده ليها لاسباب اتقال ان هي سياسيه.
فيما يخص كريم مش هنا، الكنيسة في المسيحية معناها شعب، يعني مواطنين مسيحيين مش رجال دين ولا رجال الدين، وان هي ما ينفعش يبقى رجال الدين مسيطرين او هم لوحدهم اللي بياخدوا القرار في الكنيسة. دي تعليم المسيحية واللي نقلها الآباء حتى المؤسسين للمسيحية في مصر أو الكنيسة في مصر. ولما بنقول علمانيين بالمنطق اللي هو المسيحيين اللي مش رجال دين أو شعب الكنيسة أو جمهور الكنيسة، كلها مفردات لنفس الحاجة. في حد سألني عن المادة الثالثة وعلاقتها باللي حاصل المستقبل. بالتأكيد طبعا يعني المادة الثالثة أعطت للمسيحيين في أثناء الجمعية التأسيسية لدستور 2012 اللي عمله الإخوان رشوة. هم الأنظمة ذات المرجعية الدينية أو المجموعات ذات المرجعية الدينية اللي عاوزة تمارس سياسة أو اللي هي تسعى لدور السياسة، هي بتدور على نفس معادلة السلطة السياسية المستقبلية. هم شايفين إن المعادلة بتاع مبارك الكنيسة زي ما يعني قال أحمد إن الكنيسة بتمثل الأقباط، هم عاوزين ده، عاوزين تستمر المعادلة، فيرضوا رجال الدين بمزيد من السلطة لرجال الدين على أبناء المؤمنين بالمسيحيين أو المؤمنين. الزواج حق لكل مواطن مسؤولة عن تنظيمه أو مسؤولة عن ضمان تمتع المواطنين بيه، مش تنظيم كمان، مش وضع حدود بيه الدولة بحكم الدستور. وحكم مش الدولة كاتبة في مادة من المواد إن الدولة مسؤولة عن رعاية الأسرة وتكوين الأسرة والحفاظ عليها والكلام ده كله. هي الدولة دي اللي استغنت أو حطت مواطنيها المسيحيين في مواجهة المؤسسة الدينية، تفسر على مزاجها امتى تديهم الحق وامتى تمتنع عن اعطائهم الحق. فبالتالي المادة 3 لا هتفرض قيود على المسيحيين فيما يخص الزواج الثاني، وده هروب من دور الدولة الأصلي، لأن المفروض الدولة احنا في مصر هنا مفيش المجتمع ما بيعترفش بعلاقات خارج إطار الزواج الرسمي، وبالتالي المفروض ان الدوله مسؤوليتها ان تضمن ان مواطنيها بيقدروا يكونوا الاسره او بشكل اجتماعي ايا كان في الاطار السليم. الدوله سابت ده ورمته عند المؤسسه الدينيه، وزي ما انت شايف كده اللي حصل. بالعكس حتى هي اساسا ده هي كده زي ما اقول الدوله في ان بقى المسيحيين لهم مرجعيه والاسلاميين لهم مرجعيه، الاخوه الباقيين اللي هم مش معترف بيهم خالص ولا بعود زواجهم ولا باي حاجه ليهم قصه يعني في منتهى الانتهاك الانسان. هرجع لاحمد فيما يخص الجماعه، ايه جماعه دينيه وايه جماعه او دوله دينيه. هناك ملامح لشكل الجماعه الدينيه او للدوله الدينيه، بمعنى الجماعه اللي عندها نسق فكري معين بتحافظ عليه وبتتواصل، وهذا النسق المحافظ المنغلق على ذاته بتحاول تستأثر فيه فئة معينة وبتنقله. ده بيدينا ملامح للجماعة دي. لما بقول لإخوان المسلمين واخدة طبع الجماعة الدينية، لا عندهم في تنظيم، والتنظيم عنده نسق فكري معين، هذا النسق الفكري الثاني ما بتقدرش من يخرج فكريا عن هذا النسق ويتم طرده من الجماعة بشكل أو يعني مش ممكن مش بمعنى الحرفي بس بشكل ما بيتم استبعاده. لما تبقى فده مفهوم الجماعة الدينية في تصوره. ممكن عمرو عنده مفهوم أكثر تحديدا، يعني هل الإسلام ما فيهوش دولة دينية؟ ده كلام بيقولوه مشايخ كتير قوي. لا، هو لما دولة بتمارس تمييز ده ملمح من ملامح الدولة الدينية. لما دولة بتتماهى زي ما قال عمرو في ما بين المؤسسة الدينية أو سلطة المؤسسة الدينية والسلطة السياسية، ده ملمح من ملامح الدولة الدينية. لما يوضع، لما دولة زي ما قال علاء
دولة تبقى مسؤولة عن المؤسسة الدينية تستطيع أن تمنع فيلم. لا، ده ملمح من ملامح الدولة الدينية. لما دستور يتحط صحيح اتلغت المادة بس أثرها لسه مش عارفين هتتلغي ولا لا. يؤخذ رأي هيئة كبار العلماء في التشريعات والقوانين. آسف، ده برضه من ملامح الدولة الدينية. لما عمرو، أنا بأكد على كلامه، فكرة علاقة الدولة بالمؤسسة الدينية. صحيح إن الدولة لها علاقة بالمؤسستين، بس في تمييز في إطار العلاقة ما بين المؤسستين. في مؤسسة دينية ميزانيتها من الدولة، بتقدم تسهيلات لأعضاء هذه المؤسسة أو للحاصلين على شهادات من المؤسسة دي، في حين إن المؤسسة الأخرى ما لهاش هذه الامتيازات. وبالمناسبة نفرق ما بين ميزانية الأزهر وميزانية الأوقاف، لأن الأوقاف المقابل ليها زي ما قال الشيخ الأوقاف المسيحية، وهي في هيئة بتديرها، المفروض هيئة الأوقاف القبطية بتدير ده. لكن أنا بتكلم عن الجزء من ميزانية الدولة الرئيسية. لا يعني هو احنا ما زلنا بنعيش من قبل الستينات، بس بنتكلم عن الستينات لان ده برز فيه تاثير السلطه السياسيه على المؤسسه الدينيه. ما زلنا بنعيش في الاطار اللي احنا عاوزينه، واحنا ممكن ما نبقاش بنتمنى ده، بس الواقع بيقول ان في السلطه السياسيه تتداخل في إدارة المؤسسة الدينية بشكل ما بيأثر على استقلال المؤسسة الدينية اللي المفروض إن هي تبقى قرارها نابع من مجموعة أعضائها، ولا هي يمارس عليها سلطة ولا هي تمارس سلطة على حد. لما بنقول الاستقلالية معنى إن السلطة ما تجبرش المؤسسة أو ما تجبرش أو ما تتدخلش في اختيارات المؤسسة الدينية. ده لا يعني ان المؤسسه الدينيه انتقلت لها سلطه الدوله وهي متحكمه في اختيار اتباعها. بمعنى ان في اللحظه اللي اتباع الكنيسه قرروا فيها ان يسيبوها ويشوفوا اختياراتهم بره الكنيسه، هنا انتقلوا لمجال اخر هو مسؤوليه الدوله. يعني لما مجموعه مسيحيه عاوزه تكون طائفه ثانيه غير الكنيسه، الكنائس المعترف بها الثلاثه، هنا مش مسؤولية الكنيسة إن هي تقول الطائفة دي يؤذن ليها إن هي تبقى موجودة ولا لا. دي وحتى مش مسؤولية الدولة، دي مسؤولية أتباع الطائفة الجديدة اللي هي في الدولة. ممكن الكنيسة تقول إن الطائفة دول أولاد كلب وما ينفعوا، يعني نتعبى على رأيها، ده وارد في إطار حرية الرأي والتعبير، لكن هو مش وارد إن هي تقول لك إن لا أنتوا لا مش مفروض إن أنتوا تبقى لكم طائفة. وأنا هنا بأكد ليه؟ لأن أنا لما اترفض الطائفة مثلا شهود يهوه، انا هدي امثله مثلا، المحكمه بعتت للبابا شنودة تقول له ايه رايك في شهود يهوه دول؟ نعمل لهم طائفه ولا لا؟ فبطبيعه الحال البابا قال لا، نعمل لهم طائفه ازاي؟ دول اساسا يهود مش مسيحيين. فهنا انتقلت السلطه لرجل الدين، فبقى هو بقى بينظم او بيمارس سلطه على المواطنين بان هم يحددوا اختياراتهم ايه مع او ضد. نفس الكلام في الزواج، انا عاوز ابقى مسيحي بس ما اتجوزش في الكنيسه، او ان انا هنا نقلت المسؤوليه لمسؤوليه الدوله. فده التماس يعني الاصل، ودي يمكن بعيده شويه عن موضوعنا بس هي لب الموضوع، موضوع اختيار الدين وممارسه شعائره وطقوسه، ومسؤوليه فرديه ولا مسؤوليه جماعيه؟ مسؤوليه الفرد الانسان بمفرده ولا مسؤوليه المجتمع والدوله؟ احنا ما زلنا في المجتمعات الشرقيه شايفينه مسؤوليه الدوله، فبالتالي بتسن الدوله ومن تحتها المؤسسات الدينيه قيود على الفرد في اطار اختياراته او حرياته في ممارسه شعائر الدين. ده الفرق اللي بيننا وبين بره. يعني احنا شايفين ان احنا الدوله اعقل وعندها الحكمه ان هي تختار لينا، احنا اللي ما عندناش الحكمه ولا العقل في اختياراتنا يعني. بس يعني هو فعليا ما بنستخدمه بمعنى اللغوي العام لاي مجموعه من
بشر، نفس الجماعه عندها مجموعه من الافكار الدينيه فعلا زي ما قال اسحاق، لما حد بيخرج عن الافكار دي بتستبعده، بتقول يعني انت مش معانا. والجماعه دي عايزه تمارس ممارسات وشعائر مرتبطه بافكارها الدينيه دي بشكل ما متميز عن الجماعات الدينيه الاخرى. هنا يعني مش هيفرق معايا اذا كان التميز الديني ده تميز مذهبي عقدي، يعني زي خلاف بين السنه والشيعه والاشاعره والمعتزله وغيره، تميز ليه علاقه بالعقيده، او تميز ليه علاقه بالممارسه الفقهيه، يعني مالكيه شافعيه حنابله، او انه حتى ميل فكري معاصر زي ان في اخوان او في مدرسه فكريه حديثه للمدرسه السلفيه، او انه حتى جماعه ليها علاقه بالشكل الشعائري يعني زي الطرق الصوفيه مثلا. الحقيقه ان الدين هنا بالنسبه كمان للحقوقيين بيستخدموه بمعنى واسع تماما، اللي هو اي فكره في مجال الدين، يعني مش من حق، وفي التراث الحقوقي يعني مش من حق الدوله ان هي تقول اي فكره ان هي دين دي ولا مش دين. يعني بقى اي حد بيعبد اي حاجه، اي مجموعه ناس متفقين على فكره، مش من حق الدوله تقول دي خرافات وتقول ده دين كويس، ده دين وحش، ده دين صحيح، ده دين غلط. في التراث الحقوقي والقانوني الدوله ملزمه ان اي مجموعه من الناس عندها اي مجموعه من الافكار بيترتب عليها اي شعائر تعاملهم معامله الدين وتدي لهم الحريه دي. انا بستخدم هنا جماعه دينيه بالمعنى ده، لذلك مش هيفرق معايا الشيعه زي الاخوان زي السلفيين. دي مجموعات بتروح تعمل مكان، بتقعد في المكان ده بتقول افكار وتدعو الناس الافكار دي وتمارس شعائر متميزه. اللي مش شيعي بيحس ان الشعائر دي غريبه، اللي يعني السلفيين بيبقى ليهم بعض الاختيارات الفقهيه المعينه وليهم بعض الخطاب المتميز. الصوفيه ما بيحبوهوش وما بيشاركهمش الشعائر بتاعتهم، والسلفيين بيشاركوا الصوفيه مثلا الشعائر بتاعتهم. فالجماعه الدينيه هنا بستخدمها بالمعنى ده. اللي انا قلته انه المسلمين كجماعه سياسيه ودينيه كان عندهم الازدواج ده. الازمه هنا هو انه الدوله الحديثه بتفترض انه الجماعه المنشئه للدوله دي جماعه مش محدده دينيا. يعني الدوله الحديثه هي دوله امه، يعني انه بيتم تعريفها ان الدوله المصريه بتاعت الامه المصريه، دي مفهوم الدوله الحديثه. والدوله هنا بتاعت اي مواطن بياخد الجنسيه بموجب قوانين هذه الدوله بيبقى عضو في الدوله دي، وهنا الجماعه هنا مش محدده دينيا. لكن الازمه ان في الدوله الحديثه العيب البنيوي اللي فيها ان هي ما زالت محدده دينيا بشكل ما، ولذلك الدوله المصريه مش قابله ان يكون في ناس لا هم مسلمين سنه ولا مسيحيين حسب الكنائس المعترف بيها. كنائس جديده لا، بهائيين لا، شيعه لا دينيين او ملحدين ما لهمش اي حقوق مدنيه وما لهمش اي قوانين بتتيح لهم حق الجواز او غيره، ولذلك الدوله هنا محدده دينيا. جماعه المسلمين متماهيه مع الشعب بشكل ما. الكلام اللي قاله الشيخ فعلا انه الدوله خدت الاوقاف الاسلاميه وادت الاوقاف المسيحيه للكنيسه، ده احد اشكال تماهي الجماعه المسلمه مع الشعب. لان الدوله هنا مش بتدير الشؤون الخاصه بتاعت المواطنين ولا شؤون الجماعات الفرعيه. الجماعات الفرعيه دي جزء في المجتمع المدني بيعملوا جمعيه ويديروا شؤونهم. لكن لما دوله تصادر اوقاف بتاعت المسلمين فهي الدوله هنا كانها بتقول الدوله دي بتاعت المسلمين او الشعب والمسلمين دول حاجه واحده. التماهي ده هنا هو في يعني تناقض، لان الدستور بيقول انه اي مواطن هو اي حد يعني معاه الجنسيه المصريه، والمواطن المصري متمتع بكافه الحقوق مهما كانت عقيدته او جنسه او لونه او غيره. ولذلك هنا هو ده الازدواج اللي عامل التوتر الدائم في الدوله المصريه واساس الصراع بين الدوله وبين التيارات الاسلاميه، ان هي بتحاول تاكد الازدواج ده، والدوله الحديثه مش قادره تتخلى عنه لان هو جزء من شرعيتها وجزء بقى من سياسات الضبط الاجتماعي. وكمان في ناس بتبص ان هو جزء من الامن القومي، لما بتلاقي بهائيين او شيعه او غيره بتقول ده امن قومي ومش هسمح بحد لانه الاسلام السني الوسطي زي الازهر ده جزء من الامن القومي. علشان كده انا رايي ان الجماعه الدينيه بالمعنى الحديث وبالمعنى الحقوقي هي ضروره للحريه الدينيه. ان يكون حق تكوين جماعه دينيه، وانه مفيش جماعه دينيه بتمارس شعائرها الدينيه من خلال الدوله. يعني مفيش جماعه دينيه رئيس الوزراء هو اللي بينظمها. فهنا هي مش جماعه دينيه، هي هنا الشعب. فالاشكال هنا ان المسلمين مش قادرين يتجاوزوا الازدواج ده والتناقض اللي عملته ان هم انشأوا دوله حديثه هم مش موفيين اعتباراتها وعاملين جواها حاجات متناقضه وحاجات يعني غريبه. والغريب ان الاسلاميين بيقولوا ان ده تمييز لصالح المسيحيين، ان الدوله لما تسيب الاوقاف المسيحيه للكنيسه ده تمييز لصالح المسيحيين، في حين ان هو اوقافه دخلت في ميزانيه الدوله. في العهد النصيري الاوقاف الاسلاميه دخلت في ميزانيه الدوله ما بقتش ميزانيه مستقله،
والصرف على المساجد والانفاق على الازهر بيتم من ميزانيه الدوله. فالحقيقه هو الاسلاميين عندهم تناقض، هم مش عارفين يصيغوا خطابهم، لان الاسلاميين مش مع الحريه الدينيه، الاسلاميين مع سلطه دينيه، لكن مش قادرين يعترفوا بده. فالحقيقه مش قادرين يعترفوا انه التماهي ما بين جماعه المسلمين وجماعه المواطنين بيحمل في ذاته هو نفسه تمييز لصالح المسلمين وسلطه ليهم على غيرهم، وفي نفس الوقت تقييد تام للحريه الدينيه للمسلمين. الحقيقه ده بيرجعنا النقطه بتاعت فيلم نوح. ليه الازهر هنا ليه سلطه على المصنفات الفنيه اللي ليها علاقه بالدين؟ لانه الازهر هنا بيمثل المرجعيه الدينيه بتاعت المسلمين اللي هم متماهيين مع الشعب. فالتماهي بين جماعه المسلمين والشعب المحظور عند المسلمين محظور على الشعب. هنا هو ده الخلل. لكن في الدوله الحديثه محظور على المسلمين، خلاص المسلمين عارفين ان هم حرام مش هيروحوا، يعني خلاص الملحدين بقى والمسيحيين يروحوا يعني. لكن التماهي ولا يعني بفرض يعني المسلمين كلهم عندهم مرجعيه واحده، لكن حتى تعدد المسلمين كلهم مش بيتبعوا حتى مفتي واحد او شيخ واحد. لكن التماهي ما بين جماعه المسلمين وبين الشعب ده ما زال موجود في البنيه التشريعيه. وفكره مرجعيه الازهر لتفسير الشريعه وغيره هو ده احد اشكال التماهي، ان في هيئه دينيه بتمثل المسلمين ليها سلطه في التشريع او حتى بتستشار في سلطه التشريع. فعشان كده انا كنت بحاول ااكد من التاريخ ان ده الناس بتبص له ان في دوله حديثه وفي انتهاك حصل اسمه تدخل ديني وسلطه دينيه للمؤسسات الدينيه في الدوله الحديثه. هو الحقيقه مش كده، ده هو اصلا احنا ما خرجناش من الازدواج الديني السياسي اللي هو موجود في تاريخ المسلمين نفسه. الانفصال ده حصل في اوروبا. الدوله القرون الوسطى كان فيها الازدواج ده، كانت الكنيسه والدوله بينهم تداخل كبير جدا، وفي بعض الاحيان كان الملك بتاع المملكه هو نفسه راس الكنيسه. اللي حصل هو الانفصال ما بين الكنيسه والدوله، عشان كده العلمانيه في الفكر الغربي هي الفصل بين الكنيسه والدوله. الفصل ده في بعض الدول عندها كنيسه رسميه والملك ما زال هو راس الكنيسه زي بريطانيا، ولكن الملكيه بقت رمزيه والدين الرسمي بقى شيء رمزي، ولذلك هو منفصل تماما عن الدوله فعليا. الدوله اللي هي مؤسسات كلها منتخبه وديمقراطيه. الفصل ده حصل ازاي في اوروبا؟ الفصل ده حصل عن طريق فصل الكنيسه والدوله وعن طريق الاعتراف بتعدد الكنائس. لانه الكنيسه لما تكون في كنيسه واحده في الدوله او في المملكه بيكون بيحصل فيها تزاوج ما بين جماعه المؤمنين بالكنيسه وما بين الشعب. وهنا ده في تقييد الحريه الدينيه، لكن الحريه الدينيه والحريه السياسيه اصلا مقترنين ببعض، لانه العلمانيه بدات انه فصل الكنيسه عن الدوله وسمح بالتعدد في الكنائس، فالكنائس حصل فيها الانشقاق وبقى في كذا كنيسه في نفس الدوله بيتمتعوا بنفس الحريه الدينيه. بعض الدول ما زالت بتدعم كنيسه بعينها، يعني بتديها بتنفق عليها او غيره، ولكن بتسمح بكل اشكال التمويل للكنائس الثانيه، بتسمح باي شكل ديني وغيره. فبعض الدول محتفظه بفكره الدين الرسمي، لكن تخلت المشكله الحقيقيه في اللي انا بسميه الازدواج ما بين الديني والسياسي والتماهي ما بين جماعه المسلمين وما بين الشعب. كان في سؤال عبد الغني هنا، هو انه الحقيقه انه الجماعه الدينيه المسلمين اللي هي متماهيه مع الشعب ما بقاش في قياده دينيه حقيقيه، فالقياده الدينيه نفسها قياده سياسيه. فرئيس الجمهوريه ليه سلطات دينيه عن طريق رئيس الوزراء وعن طريق وزاره الاوقاف، وبتتدخل كمان في تعيينات شيخ الازهر وفي اختيار هيئه كبار العلماء في اختيار مجمع الدروس الاسلاميه. فنتيجه للتماهي ده فالقياده الدينيه الفعليه القانونيه هي قياده الدوله ممثله في رئيس الجمهوريه وفي رئيس الوزراء. كان في تعليقات استاذ احمد موضوع مثلا زي كلمه رجال الدين، متفق مع تعليق الدخاخني هو انه يعني ده خلاف لغوي يعني، لكن رجل الدين اللي موجود في الثقافات الثانيه هو رجل مهنته الدين. ففي الحقيقه رغم ان ممكن نقعد نقول من الصبح الاسلام ما فيهوش رجال دين، بس خلاص بقى في هيئات دينيه وفي ناس شغلتهم بيتخرجوا من كليات بيدرسوا فيها علوم الدين زي لاهوت، بيشتغل امام مسجد شغلته رجل دين ملوش شغل غير كده، وهو ده يعني سواء بقى سميناه عالم دين او غيره، ده خلاف اصطلاحي. ولكن كمان يعني في الفكر الاسلامي كان بيقول مفيش في الاسلام رجال دين، بمعنى انه في المسيحيه مفيش اي مواطن يقدر يقوم بدور رجال الدين في ممارسه الشعائر، لان رجال الدين دول ليهم تنظيم واضح ودقيق تحت اداره واحده. فمفيش حد كده يقدر يجي يقوم بدور رجل الدين في المسيحيه. في الاسلام طبعا الموضوع مرن، اي حد ممكن يقوم الناس في الصلاه او غيره، ولكن اللي بتعمله وزاره الاوقاف ده تكريس لفكره رجال الدين، لان هي بتقول مفيش حد يمارس الشعائر غير الناس اللي انا معيناهم والناس اللي اديناهم ترخيص، فده في شكل من اشكال ترسيم رجال الدين. فكره انه اهل السنه ما عندهمش في عقيدتهم معنى سياسي،
كلمه اهل السنه والجماعه هي مفهوم سياسي. يعني فكره الجماعه هي هي اصلا مفهوم سياسي، وانه اتعرفت الجماعه اهل السنه باعتبارها برضه جماعه سياسيه دينيه هي اللي كانت بتدين بالولاء للخلافه الاسلاميه، على عكس الشيعه اللي هم كانوا متشيعين لسلطه اخرى، وعلى عكس الخوارج اللي هم بيخرجوا على الامام نتيجه للمعصيه او نتيجه مخالفته لبعض الحاجات في الشريعه. فاصلا تكوين اهل السنه والجماعه هو اصلا تكوين سياسي، ومن ضمن عقيده اهل السنه والجماعه هي الاعتراف بخلافه وولايه الصحابه على عكس الشيعه. فجوه عقيدتهم الحقيقه في كلام كتير في السياسه والامامه، ممكن الرجوع لكتابهم. في حاجات ثانيه زي فكره الاخوان وغيره، يعني هي خارج الموضوع شويه والنقاش فيها يطول، لكن على حد معرفتي هو انه الاخوان ما كانش مسموح ليهم، كان منهم قيادات ازهريه كبيره، لكن ما كانش مسموح ليهم بالتعيين في وزاره الاوقاف، كان الامن بيستبعدهم، كان بيتم استبعادهم من مجالس ادارات المساجد، الجمعيه الشرعيه وانصار السنه وغيره. لما كانوا بيتقدموا لاشهار اي فرع، كان الامن لما بيلاقي اي واحد منهم عضو في الاخوان كان بيرجع لهم تاني حسب شهاداتهم، يقول لهم ده في اخوان في مجلس اداره الجمعيه الشرعيه في المدينه الفلانيه، فكان مجلس اداره الجمعيه الشرعيه بيستبعد الاخوان. ولذلك الاخوان الحقيقه معظم نشاطهم وتشكيلاتهم كانت في النقابات والجماعات وغيره نتيجه لاستبعادهم من المساجد. الحقيقه انه دايما يعني دور المجتمع هنا كان في بعض الاحيان كان بيقوي المؤسسه الدينيه دي جدا وبيزكيها. يعني كان مثلا الشيخ علي محمود لما يبقى ليه جمهور بيحبه كان بيقوي المؤسسه الدينيه وكان بيقوي تفاوضها مع الدوله. كان في طبعا دور ما للمجتمع، ولذلك في بعض الناس بتفسر ان السلطه هنا فصلت مشايخ الازهر عن اداره المساجد علشان ما يبقاش شيخ الازهر ليه اتصال كبير باداره الشؤون الدينيه، ما يبقاش ليه السلطه دي. فاحنا هنا ممكن نلاحظ مثلا ان احمد طيب ملوش اي تاثير فكري الحقيقه على عموم الناس. يعني الشيخ ابو اسحاق الحبيبي ومحمد حسان مثلا ليهم جماهير وشرايط وبرامج ومحاضرات وغيره. احمد الطيب يعني ممكن يكون انتاجه الفكري نخبوي والناس قليله اللي بتقرا له. فهنا الفصل ما بين مشايخ الازهر وما بين النفوذ الجماهيري ده كان احد السياسات اللي بتتجهها الدوله عشان تفصل المؤسسه الدينيه عن الجمهور بتاعها علشان ما تبقاش مرتكزه لجماهيريه. لكن ارتباط المؤسسه الدينيه بالسلطه هو برضو يعني ممكن يكون بيفسروا فكره التماهي اللي كنت بتكلم عليها دي، ان التماهي ما بين السياسي والديني. السلطه هي ما زالت بتحاول تدعيه، وبتحاول التيارات الاسلاميه بتقول ان هو مش موجود وان السلطه دي بتعادي الدين، والسلطه بتقول لا بالعكس، ده انا بتبنى الدين، ده انا برعى الدين، ده انا ماشيه وفق صحيح الدين. ادعاء السلطه ده، هي السلطه بتحاول تحافظ على التماهي ده وبتحاول تدعي ان هو مستمر وان هو متسق وان هو شغال بكفاءه. التيارات الاسلاميه بتقول ان هو مش كده. فاحد اشكال التماهي هو انه يحتفظ بشرعيه ومكانه رمزيه للمؤسسه بدون ما يكون ليها سلطه فعليه تنازعه فعلا في التفاوض. ولذلك فالسلطه هنا التلميع والابداء الاحترام والتقدير العالي قوي لمشيخه الازهر هو ده جزء من التفاوض بين السلطه وما بين مؤسسه الازهر علشان السلطه تحتفظ بالتماهي ده، لانه احد اشكال الشرعيه، علشان يطلع شيوخ كتير يقولوا انه الخروج على السلطه الحاليه خروج على الحاكم الشرعي، ويطلع علي جمعه مثلا وغيره ويقول ان الاخوان بيعملوا زي الخوارج، ويقول للشرطه والجيش انكم من حقهم تواجهوهم بالقوه لان دول الخوارج وفق الشرع وغيره. فاستخدام السلطه للشرعيه الدينيه دي هو جزء منه ان هو بيعمل علاقه مع مؤسسه دينيه ما، لكن بيحرم المؤسسه الدينيه دي من التنظيم الذاتي. وده احد اشكال يعني انه فاصل الاداره الفعليه للمساجد عن مشيخه الازهر. فانا يعني متفق معاك، لكن على العكس من كده بقى انه انتهاء التماهي ده وانه المسلمين بيبداوا يعني ممارسه دينهم كجماعه دينيه حره، لازم يوقف التماهي ده ويوقف علاقه المؤسسه بالسلطه. بيفضل دايما في كتير من المجتمعات لما تكون المؤسسه الدينيه قويه ليها جمهور كبير، يعني زي الكنيسه مثلا في بولندا، زي الكنائس في امريكا بعلاقتها بالتيارات المحافظه، بتمارس السياسه هنا من خلال الجمهور المحافظ او الجمهور القريب منها. بتبقى هي احد اشكال النفوذ واحد اشكال التفاوض في المجتمع على حدود النظام العام والاخلاق العامه ومساحتهم في التشريع وغيره. ولكن احد معالم الدوله الحديثه اللي الحقيقه كل ادبيات علم الاجتماع الديني اللي بقت تقول ان مفيش دوله حديثه من غيرها هو فك التماهي ما بين المؤسسه السياسيه الدوله وما بين المؤسسه الدينيه، فك التماهي ما بين الجماعه الدينيه وما بين الجماعه السياسيه اللي هي المواطنين او الشعب. انا رايي ان الازهر هو مش جماعه واحده اصلا، يعني انه مشايخ الازهر ده عباره عن يعني
كمكتب مركزي كده بعبر الاسلام هو يعني مش المفروض يكون كده. الازهر في رايي ان هو دوره ان هو جامعه دينيه. الجامعه الدينيه دي فيها اساتذه من مختلف التيارات والمذاهب والمشارب، والناس بقى من حقها تتبع المذهب ده او الاتجاه الفكري ده او غيره من غير ما يكون في شيء مركزي. مش لازم يكون في شيء مركزي بيتكلم عن باسم كل الاسلام وباسم مؤسسه دينيه مركزيه، ولكن حتى اذا في مؤسسه كبيره فسلطتها هي على او يعني نفوذها او كلمتها على المؤمنين بيها مش على عموم المواطنين. يعني عموم المواطنين دول اللي بينظم شؤونهم هو التشريع في الدوله. المؤسسات الدينيه هي بتدي افكار لاتباعها لابنائها، وابنائها دول جزء من المواطنين بيشاركوا في عمليه التشريع. فاذا كانوا هم يدخلوا عمليه التشريع بقى بافكار دينيه بافكار علمانيه او غيره، ولكن مش عن طريق سلطه المؤسسه الدينيه، لان هي المؤسسه الدينيه في الحقيقه لا هي بتمثل جماعه المسلمين يعني، والكنيسه مش بتمثل جماعه المسيحيين في السياسه. ففي رايي ان المؤسسات الدينيه بتمارس دورها مع اتباعها، يعني علاقه طوعيه تماما. لكن التشريع ده المواطن بيمارسوه، المواطن بقى هو نفسه يجيب الفكره من الكنيسه، يجيب الفكره من الازهر، يجيب الفكره من تجارب دول اخرى هو براحته يعني، ويحصل نقاش عام بين المواطنين بدون ما يكون لازم الفكره دي تطبق لان هي دي الشريعه، او لازم الفكره دي تطبق لان هي دي راي الكنيسه. والمواطن اللي في الكنيسه اللي عايز يتجوز بره الكنيسه خلاص يخرج من الكنيسه دي ويروح كنيسه ثانيه ويتجوز، او يروح للدوله يقول لها يعني انا عايز اتجوز جواز مدني يعني. فالمواطن هنا يعني علاقته بالكنيسه او علاقته باي مؤسسه دينيه اسلاميه هي علاقه طوعيه. العلاقه الالزاميه بالدوله دي علاقه المواطنين بالدوله، التشريع الملزم للجميع وغيره.